لحظة دخول الفنان مكسيم خليل فضل أنه يروح على الأماكن المدمرة بدمشق وعلى صيد نايا. جينا على السجن. أولا أهلا وسهلا ونورت سوريا فيك. ليش فضلت أنه تجي على الأماكن المدمرة وعلى سجن صيد نايا؟ يعني لأنه الحقيقة ضايع الكلام مني بهذا المكان، بس يعني في ناس بهذا المكان أو سواء بالأماكن المدمرة هن أشخاص، هن كانوا طريق لحتى نوصل نحن لهي اللحظة. هن عبدوا لنا هذا الطريق، هن ضحوا، يعني طلعوا قالوا لا واعتقلوا، وفي منهم اعتقلوا بدون ذنب، وفي منهم ماتوا تحت التعذيب، وفي منهم حرروا بلحظة، بس بعد ما عانوا معاناة كتير كبيرة. فبحس إنه أنا واجبي كسوري، يعني أنا هيك بحس إنه هذا المكان لازم أمرق عليه، أطرح.